ولهذا قال صلى الله عليه وسلم: لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. قالت عائشة رضي الله عنها: يحدثون ما صنعوا. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تصلوا إلى القبور ولا تجلسوا عليها. فاتخاذ القبور مساجد بالبناء عليها أو تجسيسها أو اتخاذ القباب عليها أو ما أشبه ذلك منكر وبدعة ومن أسباب الشرك، كما فعله المشركون، بنوا على القبور وعظموها حتى أدعوها من دون الله، حتى استغاثوا بأهلها، حتى نذروا لهم فوقعوا في الشرك، نسأل الله العافية. كما قد وقع في بلدان كثيرة بنوا على القبور وعبدوها من دون الله، كما جرى حول القبر البدوي في مصر والحسين والست نفيسة وزينب. كل هذه وقع الشرك بهم والغلو فيهم لما عظمت وبني عليها المساجد والقبور والبناء والقباب. وكثير من الجهلة إذا زاروا النبي صلى الله عليه وسلم قبر النبي صلى الله عليه وسلم أيضا يدعونه من دون الله ويستغيثون به، وهذا من الشرك الأكبر. فالعبادة حق الله وحده، لا يجوز لأحد يدعو غير الله، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. العبادة حق الله، ولكن تزار القبور للسلام عليهم والدعاء لهم. وزوروا القبور فإنها ذكركم الآخرة، هكذا يقول صلى الله عليه وسلم. وكان يعلم أصحابه إذا زاروا القبور أن يقولوا: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، نسأل الله لنا ولكم العافية. يدعى لهم، ما يدعون مع الله، يدعاهم محتاج للدعوة. نسأل الله لنا ولكم العافية، يرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. فإذا زارهم يسلم عليهم ويقول هذا: اللهم اغفر لهم، اللهم ارحمهم، نسأل الله لنا ولكم العافية. أما أن يدعو الميت يستغيث بالميت أو ينذر للميت أو يذبح للميت، هذا هو الشرك الأكبر. هذا فعل المشركين مع اللات والعزى ومناه وهبل ونحو ذلك، نسأل الله العافية والسلام.